السلام عليكم، مرحبا. واليوم حلقتنا راح تكون مختلفة عن بقية الحلقات. نحن بالمطبخ الأرزرومي. من أشهر الأطباق المشهورة في أرزروم عن بقية المدن التركية هو الشا كباب. بيكون حصراً من لحم الخروف الصغير وكمان من الأضلاع والفخاد فقط. وطبعاً ما رح ناكل من أي مكان، رح ناكل من أيادي ستات أرزرومية. وطبعاً أغلبكن رح يفكر إنه هذا الطبق رح ينعمل من ورق العنب، ولكن هاي النبتة موجودة فقط في أرزروم. والحشوة اللي رح تنعمل ما رح تكون فقط رز، رح تنخلط في جبن اللور، واللي هو الجبن المشهور في أرزروم. وطبخها ما رح يكون عادي، رح يكون على الفحم. ونوع آخر من الأطباق وهو سوبوري، وهي الأكلة بتتألف من عدة طبقات من العجين، وبين كل طبقة بيكون فيها جبنة. ولا تزعلوا، كمان رح يكون في محشي ورق عنب، ولكن رح يكون مختلف عن اللي بنعرفه، وهو إنه اللحمة أكتر من الرز. ولكن بسبب الأوضاع الحالية ممنوع نقعد وناكل بالمطاعم، فلهيك رح ناخد أكلنا ونطلع ناكل برا تحت التلج. اليوم حلقة أصدقائي، وهلا جينا على أولمبيات باركو اللي هي حديقة الأولمبيات هون بأرزروم. رح نورجيكم شو رح ناكل اليوم. الاكل اللي اخذناه من ارزروم هون رح ناكله من هذيك المنطقه جوا. رح نفوت بهالثلج ونعيش المغامرة، يعني مشان الأكل كمان رح ندخل بين الثلج ونعيش المغامرة. ان شاء الله ما نتجمد ونورجيكم الفيديو ونكملوا مع بعض. يلا. أشياء كتير خطيرة، يعني هلا ممكن تشوفوها صغار بس، ولكن عند الأبنية بتشوفوهم يعني كل وحدة بطولي. راح نروح ناكل أكل، بس يمكن برد الأكل، إن شاء الله تطلع طعمته طيبة. أوف، بس والله كتير برد. خلينا ناكل بسرعة أحمد ونرجع، لأنه عن جد كتير برد. ثلج وشمس سوا، كيف مالي فاهمان أنا. كثير. لا اكل يا زلمه، ايش جد ايش انت جاي على وليد. أصدقائي شوفوا على الطاولة قد سمك الثلج، يعني تقريبا شيء 10 سنتي. فهون هلا رح ننظفهم مشان نحسن ناكل، بس كثير برد عجب. رح نقدر هون نكمل، ما بعرف. يا سلام يا سلام. روح الاكل. هاي اكثر اكل بحبها هون بهذا الجو. شو اسمه؟ بريك. سوبري. سوبري. هاي بتشبه القطايف بس طعمتها مالحه هون، كثير طيبه. هاي نشوف سوبري مصنوعه من المي. هي بروك التتاريين، يعني هي جاي من تتارستان عن جد. فهون الأرزروم في كثير يعني
تداخل بين الثقافات. بتلاقوا مثلا مثل هي مثلا في عنا نحن مننا كسوريين، هي اسمها كبة بدراويش مثلا عنا، بس هن عندهم اتشلي كفتة. ايش اسمها؟ اتشلي كفتة يعني كبة محشية يعني شوربة لبن. شوربة لبن يعني هاي. يعني وهي كمان شوربة مصنوعة من العدس، وفي معها كمان معكرونة، وفي اشياء تانية ما بعرف شو هي، هلا راح نشوفها سوا. وهذا الحشيش هذا وهذا النبات اللي شايفينه جوا هو هذا موجود منه بس بأرزروم. هذا النبات يعني ما بيطلع غير بأرزروم، وحتى في قلبه لحم كمان مثل ما شايفين اللحم شكيه لحم الخروف. طبعا مثل ما هو مشهور بأرزروم، حكينا لكم من قبل، أرزروم مشهورة كثير باللحم، وتعتبر هي أكبر مسلخ لحم في تركيا. والسبب هو حسب ما حكى لنا العم اللي باعنا الأكل، إنه إيش حكى لنا؟ إنه هون بسبب البرد بيستهلكوا كثير اللحم، فمشان يحصل على الطاقة بيستهلكوا كثير لحم. ها صحيح ونسينا كثير شغلة مهمة. بتعرفوا نصرت هذا اللي مشهور كتير وعلى طول بيصوروا المشهورين معه، هذا من هاي المدينة. نحن لما بنقول عن أرزروم إنه هي كتير مشهورة بالأكل، يعني نحن ما نستغرب إنه واحد هيك شخص مثله مثلا يطلع من أرزروم ويطلع بهذا الأكل الشهي، بهذا الطعام الشهي، وكل المشاهير بيجوا لعنده من كل مكان، إن كان بدبي ولا إن كان بأمريكا ولا إن كان بتركيا. يعني برأيي أنا أرزروم أكلة كتير رائعة. فلسه لحد الآن ما جربنا، إحنا ما بنعرف شيء، راح نجرب هلا ونشوف سوا. طبعا هي الاكله اسمها لهانا، هي اللي هون طبعا اكله كتير مشهوره بكل انحاء تركيا، وخاصه بهاي المكان اللي نحن هلا فيه ارزروم. اسمها بالعربي يخنا مثل ما معروف عنا، او محشي الملفوف معروفة عنا كمان، موجودة في مناطقنا، بس حشوتها هون شوي بتختلف. فيها لحمة شوي أكثر من الموجودة عنا، ولسه ما جربناها، هلا بنجربها بنورجيكم إياها سوا. هي عنا بتشبه شيء اسمها بنقولها بالحلبي هي اللبنية والشاكرية مثلا بالشامي، بتشبهها بس ولكن فيها هذا هي النبتة شو اسمها اللي مختصة بأرزروم. بس هي هون بتشبه، ما بعرف ايش بتشبه، بس ما بتشبه شيء. بالنهاية عجبتك ولا ما عجبتك؟ لا ما عجبتني، هي أكلة خاصة هون، فيها دبس بندورة كبير ومعكرونة، بس ما عجبتني صراحة، ما كثير منيح. هلا إذا بدك جرب هاي جربها، هي ضحكت علي أصلا. طيب أنا راح أجرب هاي. طيب لا هي أحسن، هي أحسن. موسى ساعدكم بالصوت. هاي كتير فيها زيت، انا ما بحب الاشياء فيها زيت. رح نجرب هلا اللوردو المصة وهي نفس الوقت. ايوه رح نعمل هيك. هاي كأنه هون شوي ربع الكلمة هيك. هاي جبنة هون، فرح نطلعها هيك حتى نغمسهم باللبن او جبنة، ما بعرف شو هاي، يمكن جبنة هاي. حتى اضع الضوضة ورجعها على الكميفة. حافظ الروج. اسفة وبفرجينا على الحشوة تبع التفاصيل. يعني هي نفس اللي يبرأ عنا، بس بقلبه في جبنة. يعني انا هي أول مرة بشوف هيك شيء. في جبنة اسمها مشهورة بأرزروم اسمها لور، يمكن مشهورة بالعالم ما بعرف انه، بس مع الرز اللي موجود بقلب الحشوة، رز وجبنة سوا. يعني هي ما بعرف انه شيء مختلف يعني برأيي. انت ايش رأيك؟ أنا عم باكل هلا ماني فاضي، بس خلصت أكل بنصور. هذا في عنا منه، بس نحن بنعمله كأنه بشكل يخنا عنا معروف باسم يخنا، بس هم حاطين لبن جنبها. هل يا ترى اللبن رح يصير مناسب معه؟ ما بعرف. انا رح اجربها اول شيء بدون لبن، احسن زبدك نجربها بدون. شكله بردت عاصم كأنه. شكله تجمد بردنا وبس. ما فرجينا جواتها. بقلبها كتير لحم. جرب يا شباب، رح نجرب سوبري. شوف السوبري شو في قلبه. هي عبارة عن عجين، هو رقائق عجين كتير رقيقة، بيرقوهم سوا، بيحطوا بقلب بين كل طبقة وطبقة بيحطوا جبنة، وهن كأنه بيضيفوا لها شيء من المي، بس ما بعرف كيف بتنعمل بالضبط. فرح نجربها هلا سوا ونعطيكم رأينا كمان.
جد هي كتير طيبة، بس هي بدها شاي، هي لأنه بتتاكل على الفطور فبدها شاي ونحن ما معنا شاي. عاصم عجبتك؟ والله كثير طيبة هي. انا اصلا اول ما اجيت على ارزروم اكلت من هي، كنت ما بعرف شو اسمها، قلت له اعطينا من هي، قمت اكلها هلا لحتى عرفت اسمها عن جد. كثير طيبة صراحة، ومثل ما قال عمر لذيذة جدا. شو تم؟ هي تصوروا وين عم ناكل نحن، يعني اذا في هيك اشياء جنبنا نحن عم ناكل معناتها وين نحن. هلا رح نجرب الطبق هذا اسمه تطار بوري، يعني بوريك التطاريين، يعني هو جاي كانه من تطارستان او ما بعرف من وين. رح نجربه سوا. شوفوا هو ما بنحط معه لبن، ف رح نجرب سوا. شكله على الثلج. يلا عاصم زحف. بلش. انا بدي ابلش واحد، اول. اثنين. واقف انا اول. يلا يلا اعطينا رايك انت اول. شو لك يلا جرب انت اول. ما في حظ. اكلت الشوكي؟ طالع استسلام. ما بعرف. عجين عجين. يلا يا عمر جهز يا عمر. مثل ما بيعطيها نص رات عن جد. يا لا تقع على وجهك هلا. فتحت الماك، افتح. سلام. ديليشيوس. واو. بس عم ترقص؟ رح اجرب هلا. لك واقف انا ما جربتها هيك. فوق بالنص. يلا مين جربها لك؟ جربتها. نعم بالله. اوه شو بعد؟ حنجرب هلا اشلي كفته، يعني كبه محشيه. يعني قيمها من 7. من شيء. ديليشيوس. عن جد كثير اكل طيب. يعني شوفوا هلا روم البرد وروم كل شيء. اول شيء خلينا نصير جديين شوي. هلا احنا عملنا هاي الفكره. استنوا بس اخلص اكل. اصدقائي، وانا هلا وانا عم باكل هون خطر على بالي خاطر انه هلا نحن هون صح بالبرد وكذا، بس نحن بنلاقي اكل انه ناكله. الناس اللي قاعدين بالمخيمات بهذا البرد، بالخيام بهذا البرد، فوق الجليد، وحتى مثل ما شفنا انه في منهم حتى داخل المي على بيتهم، وما بيلاقوا الاكل. اقل شيء انه نحن عم نلاقي الاكل ناكله وناخذ الشيء اللي بدنا هو، عم نعيش الشيء اللي بدنا هو، بس ولكن هن الاكل ما عم بيلاقوا. فما ننسى هدول الاشخاص، ما ننسى اهلنا اللي موجودين في سوريا واللي عم بيعانوا هي المعاناه. خلونا ندعو لهم على طول بالخير والله يحميهم، وان شاء الله بنخلص من هالمحنه على خير كلياتنا. وشكرا لكم. صراحة نحن اللي عشناه اليوم كان ممتع وكان مثير. عشنا ظرف نص ساعة هون بهذا المكان، استمتعنا، ولكن لا تتوقعوا ابدا نحن فينا نضل هون اكثر من نص ساعة. الجو كثير صعب وتقديرنا للظروف هون. طبعا انتم ما كنتم حاسين بالاشياء اللي عم تصير الموجودة هون، فمثل ما قال عمر الله يكون بعون العالم اللي عايشين بهذا الظرف دائما، ولا تنسوهم من دعائكم، والله يفرج علينا وعليكم ويفرج على كل المتضررين، والله يكون بعوننا وعونكم ويفرج علينا وعليكم، امين. ان شاء الله يكونوا استمتعتوا معنا بالحلقه. نحن بالاصل ما كنا ناويين نعمل هيك الحلقه طبعا، بس ولكن صار معنا ظرف طارئ، واللي هو انه كان في احد بيوت ارزروم القديمه. كنا متوعدين انه نروح نشوف هذا البيت، بس ولكن وعدنا كم مره وبالاخير كانه ما بعرف صارت مشكله او فاتوا لعنده حراميه على البيت، سرقوا له البيت، ما خلانا نفوت على البيت او ما بعرف، صار عنده ظرف المهم الزلمه. فمشان هيك نحن حاولنا نعمل هاي الحلقة لحتى نبقى معكم على طول، على تواصل معكم على طول، نفرجيكم اشياء اكثر بارزروم طبعا، واستنوا منا المزيد ان شاء الله في الايام الجاي، فيديوهات ثانيه عن اشياء ثانيه بتحكي باسم القناه. طبعا اليوم كان شوي مختلف الموضوع، ولكن حبينا شوي ندخلكم في الجو اللي عايشينه هون،
وفي الأماكن اللي زرناها هون وفي الأشياء اللي شفناها هون. ونحن رح نبلش بالسلسلة إن شاء الله، موضوع جديد وحلو إن شاء الله رح يعجبكم، فكونوا بانتظارنا وادعمونا. واذا في عندكم افكار تانية لا تنسوا تعطونا افكاركم كثير مهمه بالنسبه لنا، وشكرا كثير لدعمكم. لا تنسوا الاعجاب بالصفحه ودعمنا باللايكات وبالكومنتات. نحن كثير متشكركم لانه وصلنا خلال اسبوعين وصلنا ل 250 مشترك، والمشاهدات كانت اعلى من 2000. فعن جد نحن كثير بنتشكركم وممنونين لكم، وبنستنى دعمكم على طول. نحن بنحبكم